السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي قناة الحياة مدرسة، سواء في الفيسبوك أو اليوتيوب، تحية لمتابعي سلسلة وحلقة قانون الميزانية مع الأستاذ المعجز الافتراضي خاصة، ومتابعي الحياة مدرسة عامة. في هذه الحلقة غنشوفو مبادئ ديال الميزانية. قبل ما نبداو ما تنسوش توركو على ديك البوطونة الحمراء وتخدم داك السرسال يوصلك الجديد ديالنا ان شاء الله. المبادئ ديال الميزانية 6 اللي هما مبدأ الوحدة، ومبدأ السنوية، ومبدأ التخصيص والتخصص، ومبدأ الشمول، ومبدأ التوازن، واخيرا مبدأ الصدقية. ونعطيكم واحد الملاحظة قبل ما نبدا. هاد المبادئ غنحاول نلخصهم، الغرض غير تفهمو ماشي تخدموهم في الامتحانات، وممكن نسانا شي حاجة. ونزيدكم في هاد الحلقة ان شاء الله غنشوفو غير 3 المبادئ. غنبداو طلبتي الاعزاء بمبدأ الوحدة، اللي تعني نجمعو المعطيات ديال قانون الميزانية في ورقة وحدة، وتنفضل نقول وثيقة حيت وثيقة أشمل من ورقة. الغاية من هذا المبدأ هو يعطي نظرة شاملة ومباشرة للوضعية المالية من النفقات والإيرادات، يعني تيسهل خدمة البرلمان يفهمو ويدرسو، حيت البرلمان عندو الحق يراقب ويعطي الإذن، وراني تتأكد واش كاين توازن ولا لا في الخطة اللي قدمتها الحكومة، واللي تتشمل منين غتدخل الفلوس وفين غتحطهم، واش غتاخد شي كريدي، وشحال الفلوس حطاهم للاستثمار. ولكن صعيب على الحكومة تعطي صورة واضحة للخطة ديالها وتحطها في وثيقة وحدة، وترجع السبب لما هو تاريخي واجتماعي واقتصادي وسياسي وحتى تقني. داكشي علاش كاينة ميزانية عادية واللي تيصوت عليها البرلمان، وكاينة ميزانية ما معروفاش ما تيصوتش عليها البرلمان تا تدوز، يعني من بعد ما تحصل. ومن الميزانيات الغير المعروفة كاينين الكريديات والعمليات ديال التقاعد، كيفاش تنفق، والعمليات ديال الخزينة، وكاين حتى ما يتسمى بالإخراج عن الميزانية، يعني هادشي خارج على الميزانية بحال صندوق الإيداع والتدبير والضمان الاجتماعي وغيرها كثير. هاد المؤسسات تقدر تكون الميزانية ديالها ماشي متوازنة، ومع هي خارجة على الميزانية ديال الدولة، البرلمان ما تيراقبهاش. وكاين صندوق اخر تيتسمى بصندوق سوداء للحكومة، ما تعرفش البرلمان كيدير ولاش تخصص. المهم طلبتي الاعزاء، نعاود قلت لكم في الاول راه ممكن ننسى شي حوايج. المهم انا بغيت غير نحاول ما امكن نتطرق لهاد المبادئ غي باش تفهموا ان شاء الله. المهم غندوز دابا للمبدأ السنوية. هاد المبدأ جا من بعد ما جات إشكالية تتقول شحال تتكون المدة ديال قانون الميزانية اللي تيرخصو البرلمان الحكومة، وشحال الوقت تقدر تاخد هاد الخطة ديال الحكومة، واش تتبدا هاد العملية في الأول العام حتى الآخر ديالو ولا كيفاش.
المبدأ ديال الثانوية تيعني بلي المصادقة يعني ليغاليزاسيون ديال البرلمان الميزانية ديال الدولة اللي تعطي الحكومة راه غير تقدير للسنة الماجية بحال هكاك تقريبا. وغالبا تتبدا السنة المالية مع البداية ديال العام، يعني في 1 يناير. ولكن السنة المالية امتى تتكمل؟ إيوا الجواب ديال هاد السؤال كاين في 2 حالات، هما أسلوب التدبير وأسلوب التمرين. أسلوب التدبير يعني أن السنة المالية تتكمل ملي يكمل التدبير ديالها. بمعنى آخر، يعني السنة المالية تقدر تفوت السنة التقويمية بشهر أو لا أقل من شهر أو ممكن قاع أكتر. والسنة التقويمية تنقصدو بها من 1 يناير حتى 31 دجنبير. أما الأسلوب التمرين تيعني بلي السنة المالية تتكمل ملي تتكمل السنة التقويمية. ولكن حاليا الدول كتار تتعتمد على أسلوب التدبير، وكاينين استثناءات في هذا المبدأ واللي تتبان لينا. أولا في داك الشوط الإضافي اللي تيتزاد للسنة المالية باش تكمل، حيت العام عوض ما يولي 12 شهر تيولي 14 شهر ولا كتر. وثانيا البرمجة اللي تدي الحكومة للاستثمارات والمشاريع الاقتصادية والاجتماعية والمالية تدوز حدود السنة المالية، وتتكون مخططات تقدر تدوم من 3 سنين تا 6 سنين، بحال استثمارات ديال الدولة والبرمجة ديال ميزانية الجماعات الترابية اللي تدوم 3 سنين. وتيكونو استثناءات تا في حالة الحكومة ما قدمتش مشروع الميزانية، واخا هادي قليل الطرا ولكن ممكن على حساب الظروف الاستثنائية، ممكن سياسية اقتصادية اجتماعية وطنية ودولية. أولا البرلمان ما قدرش يصادق عليها ولا يقاليزي هاد المشروع ديال الميزانية في المدة الشرعية اللي يحددها القانون. في هاد الحالات تقدر الحكومة تخدم بشكل عادي بإذن من البرلمان، بسبب غير الدولة باش ما توقفش. هادشي اتخاذ قرار احتياطي باش الدولة ما توقفش. أما بخصوص مبدأ التخصيص أو التخصص فهو تيعني بلي داكشي اللي كاين في وثيقة قانون الميزانية وتقاليزا عند البرلمان تيخص الحكومة ما تبدل والو، بحال مثلا تصرف شي فلوس على حاجة اللي ما قالوهاش في الوثيقة. يعني كل وزارة ما يمكنش تخالف هاد المبدأ، حيت الاعتمادات اللي خصصتها الدولة لكل وزارة فراه تتقسم على النفقات ديال التسيير والاستثمار وتقضي على الكريدي ديالها. ولكن كاينين استثناءات في هاد المبدأ تا هو، بحال ممكن تنحرف الدولة على هاد المبدأ فيما تتغير شي اعتمادات ديال قانون المالية. وكاينين استثناءات أخرى بحال تحول شي اعتمادات من مصلحة لمصلحة أخرى. إيوا المهم طلبتي الأعزاء هنا غنوقفو، راه كاين ما يتقال في هاد المبادئ ولكن إلا قبلناهم ما غنساليوش. المهم هادي هي النهاية ديال الفيديو، نشوفكم في الحلقة الماجية إن شاء الله مع المبادئ اللي بقاو لينا. والسلام عليكم.